قبل العسكرية كان حوالي 15 إلى 16 سنة كان عمرها، يعني جيت إيران حوالي 15 سنة كان، الله يرحمها. والمدرسة وخلصت الكلية، ذاك سنة راحوا الكلية، ولا الكلية دزوا العسكري، عرفت؟ الأخونا بقى العسكرية واشتغل حوالي ما أدري سنة يا سنتين بالكلية. كان اجا امر يابا هذول العسكريين لازم يطوعون، يبقى المكان يشتغلون، والمكان اللي يكون عسكري، دولة حكومية، وهذا على شيء اشياء خشمروا علما الناس كلها. هذول بقوا العسكرية خطية، هذا بقى هو هذا ابن اخته هذا سعيد الله يرحمه، وانا كنت بتاخذ سلو من وياه. سعيد طيب كان قبل هذا شيء اشياء، انا كنت وياه، انا سعيد الله يرحمه، وانا كنت بيتهم، اني بيتنا وبيتهم ولا غرفتين، انا لازم غرفتين زوجتي، عرفت؟ انا كنا مكانه هناك جالي بيت كان، انا كنت ويا سعيد، كنا اخذنا الصوره وين؟ ساحة النهضه. عيوني سعيد، فدوى لعينك حبيبي، وينك؟ فدوى خادمك عزيزي، وين؟ وين اشوفك حبيبي عزيزي؟ اخ اخ اخ، ذاك ام خيري ديسي حق، هذا ام رنجي ديسي حق، يا اخويا هذا ام محمد ديسي حق، يا عزيزي خادمك يا سعيد، خادمك يا حبيبي يا عزيزي، صار 30 سنة ما شايفك، فدوى لعينك سعيد، الله يرحمك يا عزيزي، ما شايفك يا عزيزي، وين انت يا ابي؟ اصيحك عزيزي، انت خادمك يا ابي، وينك؟ امي دي يصيحك يا عزيزي، يصيح سعيد وينك؟ خادمك يا سعيد، وينك يا ابني؟ امي دي يصيحك يا عزيزي، يصيح سعيد وينك؟ وينك يا ابويا، وينك؟